في الفيديو اللي فات عملنا القرنبيط في القلاية الهوائية أو الفرن. المرة دي إن شاء الله هنعمل قرنبيط في الطاسة بطريقة مختلفة شوية مع شوية إضافات كده مش هنضيفهم، بس هيطلع طعمه برضو خطير وطعمه تحفة. قبل ما نبدأ الفيديو لو عجبكم اعملوا لايك، ويساعدني جدا أعرف بتتابعوني منين. ويلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجه برضو نفس الفكره بتاعت الفيديو اللي فات، هجيب القرنبيطه بتاعتي. انا جبت برضو قرنبيطه صغيره، برضو اخدت منها نفس الكميه حوالي 350 جرام او 300 جرام من القرنبيط، وغسلتهم كويس جدا جدا برضو في الميه. يعني اعوم كده القرنبيط في الميه عشان بيبقى فيه طينه كده او رمله، وهنضفه كويس جدا. بعد كده بقى هفرمه زي ما انتم شايفين كده في المبشره. هبشره في المبشره بشر ناعم جدا كده زي ما انتم شايفين، ودي كده كل الكميه. هضيف عليهم برضو 4 بيضات، نفس برضو ما عملنا في الفيديو اللي فات. بعد ما ضفنا البيض هنضيف بقى هنا الفيديو ده مش هنضيف فيه حليب، هنضيف نص معلقه صغيره فلفل اسود وكزبره وكمون. مش هنضيف حليب، الفيديو اللي فات ضفنا حليب، مش هنضيف المره دي حليب. وهنضيف نص معلقه صغيره من الملح، وهنضيف فلفل اخضر، وهنضيف 2 معلقه كبيره من الدقيق، وهنضيف برضو كزبره خضراء او شبت او بقدونس المتوفر عندنا في البيت. بس كده، هي دي كل الاضافات. ما ضفناش بقى ولا حليب ولا فلفل الوان ولا بصل. الفيديو اللي فات ضفنا بصل وحليب وفلفل الوان. بس بصراحه في يعني حد قبل وحد ما قبلوش. انا بقى عملت الطريقه دي عشان في ناس ما بتحبش البصل، وفي ناس برضو ما تحبش الحليب في الوصفه. هقلبه برضو كويس جدا جدا كده. هكون محضره بقى الطاسه على النار. الفرق ما بين الفيديو ده والفيديو ده ان احنا هنا هنزود كميه السمنه او الزبده اللي هنقلي فيها القرنبيط. انا هنا حطيت يعني كميه كده حلوه كده من السمنه في القرنبيط، عشان اللي هياكل القرنبيط بالطريقه دي ما بيحبش السمنه تكون قليله فيه. بس انا كده حطيت الكميه كلها اللي انا عملتها بتاعه القرنبيط. انا هنا ضفت الطاسه دي مقاسها 24، اخدت كميه القرنبيط اللي انا عملتها كلها. بس هغطيها بقى، لازم كده هنا اغطي القرنبيط كويس جدا بالغطا عشان يستوي كويس قوي. بعد ما اشوف كده القعر بتاعه، لو لقيته اتحمر كده من تحت، هجيب بقى طاسه صينيه كده صغيره، اقلبها على الصينيه واروح قلبها على الناحيه التانيه، واحط برضو معلقه صغيره من السمنه. وبعدين اجي احط القرنبيط بقى من الناحيه التانيه عشان طبعا يتحمر من الجهتين. وبرضه هغطي عليه عشان يستوي كويس جدا برضه بسرعة. على فكرة ما بياخدش وقت خالص، اخد معايا حوالي ربع ساعة او تلت ساعة، وكان مستوي وجميل جدا جدا. بس هو كده شرب كل السمنة اللي في القرنبيط. عاملاه بالسمنة بلدي، او ممكن تحطي زبدة بيبقى طعمه تحفة. بس كده بقى زينته ببقدونس او كزبره وحطيت طماطم. عايزه اقول لكم ان طعمه بجد والله رهيب وخطير، وبرده كميه السمنه اللي فيه مش كتيره، هي بس بتاعت القليه، وطعمه بجد رهيب. جربوه وقولي رايكم في الكومنتات، وايه الفرق ما بينه وبين الفيديو اللي فات. واشوفكم على خير قريب ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.